وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل، ونور هداك يضيء السبيل. الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، ونور هداك يضيء السبيل. فأنت إلهي طبيب
القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك يضيء السبيل الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك يضيء السبيل الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك يضيء السبيل الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك يضيء السبيل الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك يضيء السبيل الذنوب وسترا لما مسنا من عيوب فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل فأنت إلهي طبيب القلوب ونور هداك يضيء السبيل ونور هداك